اليوم حسيت إنه السفر لوحدك ما بيعني إنك لحالك. وصلت على قطر وقررت أول نهار خصصه للجبال. الجزيرة كانت هادية والضوء عامل هيك طبقة نعومة على الجو. بلشت صور زاوية، 2، 3، والحلو بالموضوع بكل محل كنت وقف فيه في حدا عم بيقرب ويسألني بدك نصورك؟ مش مرة، كذا مرة. ناس ما بعرفن أبداً، بس كلن عندن هالطاقة اللطيفة اللي بتجي بلا ما تطلبها، وما بعرف ليه بس هالتصرف البسيط عمل فرق بالنهار. حسيت في خفة وفي عالم بعدها بتحس فيك حتى لو ما بتعرفك. رجعت على الفندق وأنا مقتنعة بشي واحد، أوقات أبسط لفتة من غريب بتذكرك إنه وجودك مش مفصول عن العالم، حتى لو مسافرة وحدك في كتاف حواليكي ما بتشوفيهن غير وقت الحاجة.